السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أخواتي في قناتكم فن وإبداع الكروشيه مع راجية حسن الخاتمة. اليوم إن شاء الله سوف أقدم لكم هذا الشال. هو نسخة من موديل مخدوم بالتريكو، جزء بالتريكو والجزء السفلي بالكروشيه. حاولت أن أشتغله بالكروشيه فحصلت على هذه النتيجة. أتمنى أن تعجبكم. إذا نتوكل على الله ونبدأ. اللهم يسر. لاشتغال هذا الشال سوف أحتاج إلى الصوف. هنا اخترت هذا السمك، يجب أن يكون ليس بغليظ وأن يكون الخيط رخو، ليس بخيط متماسك. ثم كروشيه. هذا الخيط عادة أشتغله بكروشيه رقم 2.5، هنا سوف أشتغل برقم 3. ثم مقص وإبرة للتنظيف. سوف أشتغل سلاسل تقريبا قياس 75 سنتيمتر. ثم أشتغل عليها بغرز الحشو، الغرزة الأولى وأعوضها بسلسلة ارتفاع. ثم على الغرزة الثانية أبدأ باشتغال غرز الحشو. السطر مكون من غرز الحشو. بالنسبة للسطر الثاني سوف أشتغله كذلك بغرز الحشو، فقط سوف تكون هناك زيادات. أبدأ بغرزة حشو، غرزة على كل غرزة، الغرزة الثانية، الغرزة الثالثة، ثم على الغرزة الرابعة سوف أشتغل غرزتين، 1 2 3. على الغرزة الرابعة، على الغرزة الرابعة أشتغل غرزتين. إذا سوف أستمر بهذه الطريقة إلى نهاية السطر. 1 2 3. في الغرزة الرابعة أشتغل غرزتين، يعني غرزتين في الغرزة الرابعة. إذا سوف أستمر بهذه الطريقة إلى نهاية السطر. السطر الموالي سوف أشتغله بغرزة فوق كل غرزة، السطر كله، يعني لن تكون هناك زيادات. سوف أستمر باشتغال غرزة فوق كل غرزة. الأسطر الموالية كلها سوف تكون عبارة عن غرزة فوق كل غرزة حتى أحصل على قياس تقريبا 4 إلى 5 سنتيمترات، يعني حسب الرغبة. أنا تقريبا هنا بعدما اشتغلت تقريبا 3 سنتيمترات في العرض سوف أشتغل عين الزر. سوف أشتغل 6 إلى 7 غرز سلاسل. سوف أشتغل بالسلاسل 1 2 3 4 5 6. إذا هذا كافي. وهنا في الغرزة الأولى أشتغل منزلق. هذا هو عين الزر. أقلب الغرزة الأولى، سوف أثبتها في غرزة السطر الأول، ثم أشتغل على هذه السلاسل بغرز الحشو. سوف أستمر بغرز الحشو حتى أصل إلى نقطة البداية. ثم هنا أبدأ باشتغال السطر الموالي، غرزة فوق كل غرزة. إذا سوف أستمر حتى أصل إلى الجهة الثانية وأشتغل العين الثانية، يعني هنا سوف تكون لدينا عين، سوف تكون لدينا عين هنا، ومن الجهة الثانية سوف نشتغل العين الثانية. ومن الجهة الثانية سوف أشتغل عين الزر الثاني. 1 2 3 4 5 6. هنا سوف أشتغل على السطر الثاني ليس السطر الأول. إذا سوف أدخل الكروشيه من هنا، أشتغل منزلقة. هذه العين الثانية. أقلب، أشتغل غرزة في نفس العين، ثم بغرز الحشو على السلاسل وأمر إلى اشتغال السطر الموالي.
غرزة فوق كل غرزة. إذا سوف أضيف بعض الأسطر حتى أتمم تقريبا 5 سنتيمترات أو 4. أظن سوف أشتغل 5. هنا عندما أصل إلى الزر سوف أشتغل على الغرزة فوق هذه الغرز وأتوقف، ثم أقلب وأستمر باشتغال السطر الموالي بهالطريقة. نفس الشيء بالنسبة للجهة الثانية، يعني أصل إلى هذه الغرزة، أستمر في تشكيل هذا السطر من هنا. وصلت على هذا الشكل. سوف يكون لدينا زر هنا وزر هنا. الآن سوف نشتغل الجزء الثاني. سوف أشتغل 3 سلاسل تعود للعمود الأول. على الغرزة الثانية أشتغل عمود، سلسلة، ثم أشتغل عمودين، عمود على كل عمود، سلسلة، أشتغل مباشرة على العمود الخامس وأشتغل عمود أول ثم عمود ثاني، يعني سوف أستمر بهذه الطريقة، سلسلة وعمودين. سوف أستمر إلى نهاية السطر. السطر الموالي سوف أشتغل غرزة حشو هنا، يعني على العمود الأول أشتغل سلسلتين وأذهب أترك هذا العمود وأشتغل على العمود هنا، يعني على المجموعة الثانية من عمودين، وأشتغل عمود أول وعمود على العمود الثاني، ثم سلسلتين، أشتغل عمودين، عمود على كل عمود، سلسلتين وعمود على كل عمود. سوف أستمر بهذه الطريقة إلى نهاية السطر. إذا في هذا الركن الأخير سوف أشتغل كما اشتغلت هنا. أشتغل هنا أولا، أبدأ بعمود على العمود الثاني، أغلق اللفة الأولى، ثم بلفتين سوف أشتغل على العمود الأخير، أغلق اللفة الأولى ثم اللفة الثانية. هنا بقيت لي 3 لفات، سوف أغلقها بغرزة واحدة، أحصل بذلك على نفس الشكل. السطر الموالي سوف أشتغل عمود على العمود الأول وأعوضه ب3 سلاسل، عمود على العمود الثاني، ثم سلسلتين، وأمر إلى العمودين أشتغل عليهما عمود على كل عمود، سلسلتين، وأستمر بهذه الطريقة. هنا عمود على كل عمود وسلسلتين. إذا سوف أستمر بهذه الطريقة إلى نهاية السطر. وبنفس الطريقة كما اشتغلت هنا سوف أشتغل السطر الموالي. أبدأ بحشو وسلسلتين، ثم أذهب إلى العمودين هنا وأبدأ بالاشتغال عمود، عمود ثاني، سلسلتين، وأستمر بعمودين، سلسلتين، عمود فوق كل عمود وسلسلتين. إذا سوف أستمر بهذه الطريقة. وفي آخر السطر، وهنا في آخر السطر أشتغل هنا عمود، لا أغلق اللفة الأخيرة، ثم أشتغل عمود بلفتين، يعني كما اشتغلت هنا، أغلق اللفة الأولى، اللفة الثانية، ثم أغلق ال3 لفات الأخيرة. سوف أستمر أشتغل عمودين، العمود الأول والعمود الثاني، ثم سلسلتين وعمودين،
إذا سوف أستمر بنفس الطريقة، أشتغل سطرين، أشتغل السطر هنا بعمودين والسطر الموالي أشتغل كما اشتغلت هنا، يعني عمودين، هنا أنقص العمودين في الجانب، ثم السطر الموالي أشتغل عمودين فوق العمودين وأنقص هنا العمودين، ثم السطر الموالي أنقص عمودين، وهكذا. هنا اشتغلت عمودين، في السطر الموالي سوف أنقص عمودين. إذا سوف أستمر بنفس الطريقة حتى أحصل على القياس الذي أريده. هنا اشتغلت 5 سنتيمترات، أما هنا فسوف أشتغل حتى أحصل تقريبا على 50 إلى 55 سنتيمتر. إذا سوف أستمر ونتمم إن شاء الله. حصلت على هذا الشكل. بالنسبة للطول فهو قياس تقريبا 54 سنتيمتر. طبعا الطول يبقى اختياري لأننا سوف نضيف الغرزة الثانية، سوف يكون علوها تقريبا ما بين 10 إلى 15 سنتيمتر. إذا هنا العلو سوف يبقى اختياري. عندما أنهيت هذا الجزء قمت بقطع الخيط. الآن سوف أبدأ من هنا. بالنسبة للغرزة الثانية سوف نبدأها من هنا. هي غرزة سهلة وجميلة في نفس الوقت. سوف أبدأ من آخر سطر اشتغلت فيه غرز الحشو وأشتغل غرزة حشو. هذا الخيط سوف أثبته وسط الغرز، ثم أسحب الخيط بهذه الطريقة، ألف الخيط، أمسك في هذا الجزء من هنا، ثم أدخل الخيط وسط الغرزة. الآن سوف أدخل كروشيه هنا في الوسط وأشتغل غرزة حشو بنفس الطريقة وبنفس القياس. أحاول أن أشتغل بنفس القياس، يعني أسحب الخيط تقريبا هذا هو نفس القياس، ألف الخيط، أمسكه هنا، أدخل الغرزة من الوسط وأشتغل غرزة حشو. أحصل على هذا الشكل. الآن سوف أثبت هنا، أترك السطر الأول وأثبت في السطر الثاني. أحصل على هذا الشكل. أعيد أسحب دائما بنفس القياس، ألف الخيط وأشتغل غرزة ثم غرزة حشو، أسحب ألف الخيط وأمسك به ثم أشتغل غرزة حشو. أترك هذا السطر وأشتغل في السطر الموالي غرزة حشو. إذا سوف أستمر بهذه الطريقة حتى أصل إلى الأسفل. طبعا يمكن أن أشتغل غرزة أكبر من هذه، يعني أسحب الخيط أطول من الجزء الأول. إذا كنت أريد الغرزة كبيرة سوف أبدأ من الأول، يعني هذا هو القياس تقريبا، أشتغل بهذا القياس، ألف الخيط بنفس الطريقة، أسحب تقريبا نفس القياس، أشتغل غرزة. ولكن هنا سوف أترك السطر الأول والسطر الثاني وأشتغل غرزة في السطر الثالث بالطريقة. يبقى قياس الغرزة اختياري، أنا هنا سوف أشتغل بهذا القياس، ومن أرادت بغرزة كبيرة سوف تشتغل بهذه الطريقة. إذا أنا سوف أستمر بهذا القياس إلى الأسفل ونستمر إن شاء الله. وصلت هنا إلى الركن، سوف أستمر بنفس الغرزة ونفس القياس، أشتغل دائما غرزتين ثم أشتغل هذه الغرزة هنا على السلسلتين، أستمر أشتغل غرزتين هنا، أترك العمودين والسلسلتين وأشتغل على العمودين بالطريقة. هنا اشتغلت وسط العمودين، هنا أترك العمودين وأشتغل على السلسلتين.
إذا مرة أشتغل على السلسلتين ومرة أشتغل على العمودين أو وسط العمودين. أترك دائما عمودين. إذا سوف أستمر المرة القادمة، سوف أشتغل هنا وسط العمودين لأني هنا اشتغلت على السلسلتين. إذا سوف أستمر على الجزء السفلي وعلى الجانب الثاني ونتمم إن شاء الله. السطر الموالي أقلب العمل، أبدأ باشتغال غرزة أولى، غرزة ثانية، وألصق هنا في رأس الغرزتين هنا في الوسط. هذه غرزة ارتفاع، وهنا شكلنا غرزة من فوق. أستمر الآن، سوف أستمر وكذلك باشتغال غرزتين، الغرزة الأولى، الغرزة الثانية، وألصقها كذلك هنا في الوسط. أحصل على هذا الشكل. إذا سوف أستمر بنفس الطريقة إلى أن أصل إلى الجهة الثانية. هذا هو شكل الغرزة. إذا سوف أستمر حتى أصل إلى الجهة الثانية. هنا وصلت إلى الأخير، اشتغلت هنا غرزتين، وأشتغل هنا غرزة حشو. سوف أكتفي بهذا القياس وأبدأ السطر الموالي، يعني لن أصل إلى نقطة البداية، سوف أبدأ السطر الموالي من هنا. أشتغل غرزة أولى، غرزة ثانية، وألصق هنا في الوسط، وسط الغرزتين. كما كنا نشتغل في هذا السطر نشتغل وسط الغرزتين قبل، نفس الشيء هنا أشتغل وسط الغرزتين. إذن غرزة أولى، غرزة ثانية، وألصق هنا. أتمنى أن تكون الغرزة مفهومة. إذا سوف أستمر بهذه الطريقة حتى أحصل حتى أحصل على القياس الذي أريده. تقريبا يمكن أن نصل إلى هنا، يعني تقريبا 15 سنتيمتر أو 20. يبقى الطول اختياري، أنا سوف أستمر. وبالنسبة للسطر الآخر سوف أشتغله معكم إن شاء الله. هذا هو الشكل النهائي للغرزة. نحصل على هذا الشكل. طبعا يمكن الاكتفاء بهذا الجزء أو أن نضيف التزيين الذي سوف أشتغل معكم الآن، يعني إذا تركنا هكذا فهو جميل أيضا، أو نضيف التزيين الذي سوف أشتغله معكم الآن. هنا في الجانب سوف أبدأ بنفس الغرزة، الغرزة الأولى، الغرزة الثانية، ثم ألصق هنا. هنا أبدأ بغرزة أولى. الآن سوف أسحب الخيط بهذا القياس، ألف وأدخل كروشيه في هذه العقدة، أسحب الخيط، ألف وأدخل كروشيه للمرة الثانية، أسحب، ألف، وللمرة الثالثة أسحب، ثم أشكل عقدة بغرزة حشو. أحصل على هذا الشكل، أشتغل سلسلتين، أرجع إلى نفس العقدة وأشتغل منزلقة، ثم أشتغل الغرزة الثانية، أسحب، ألف الخيط، ثم أشكل العقدة أو غرزة حشو. هنا أشتغل غرزة حشو. هذا هو الشكل الذي نحصل عليه. أشتغل معكم غرزة ثانية، أسحب العقدة الأولى، ثم لكي أشتغل الحمصة
أسحب ألف الخيط وأدخل كروشيه هنا في العقدة، أسحب ألف الخيط، المرة الثانية أسحب ألف الخيط، المرة الثالثة، ثم أشكل عقدة بغرزة حشو، سلسلتين في نفس العقدة، أشتغل منزلقة آتي إلى هنا وأشكل غرزة حشو، إذا وأستمر بهذه الطريقة. هذا هو الشكل الذي نحصل عليه. إذا أنا سوف أستمر وأنهي الدائرة حتى أصل إلى الجهة الثانية، أكون بذلك قد أنهيت الشال. وهنا وضعت زر وزر من الجهة الثانية، هنا زر، هنا زر، هنا وزر هنا. وهذا هو الشكل النهائي للشال. أتمنى أن يعجبكم وتقومن بتطبيقه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى الفيديو المقبل إن شاء الله.